بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل سبحان الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ما شاء الله. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة سبحان الله. ما شاء الله. وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان الله. ما شاء الله. اللهم
وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان الله. وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بسم الله الرحمن هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس. ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام
المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان ما شاء الله. سبحان الله عما يشركون ما شاء الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى سبحان الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم